مع الوقت وبالموازاه مع لو بروغري اللي كتعرفوا لاندستري اوتوموبيل كيظهر ان لا ريفيزيون هي واحد لو ميتي ا بار اونتيير واحد لو ميتي كي روبوز على واحد الهندسه اللي كتوبتيميزي لي بيرفورمانس ديال لو فييكول ديالكم اوتون كو سا دوري دو في لي برودوي ولاو دو بلوس اون بلوس سبيسيفيك ولي زوتي داناليزي دو كونترول طوروا لدرجه انهم لو كيطلبوا واحد الكفاءات خاصه باش لونتروتيان اي لا ريفيزيون ديال لو فييكول ديالكم يداروا بواحد الطريقه اكزوستيف لا ريفيزيون هي واحد الموضوع اللي كيخص جميع لي زوتوموبيليست غير هي كاينه واحد النقاط اللي من لازم على الجميع يعرفها باش يحافظ على لا دوري ديال الطوموبيله ديالو وباش يقدر يتمتع بلي بيرفورمانس ديالها على اكمل وجه. بقاو معنا باش تكتشفوا الاراء والافكار ديال الناس بخصوص هذا الموضوع. السلام عليكم، سمير 49 سنة سائق طاكسي، عندي رونو كليو 4. Hamza Btache, 34 ans, responsable marketing et je possède une Clio 5. يونس جواي 44 سنة كونطابل تنسوق رونو كونغو. Rita Ben Bachir, 26 ans, je suis cadre bancaire et je possède une Clio 4. الطوموبيل اللي كانت عندي باقا جديدة قبل ما تفوت 5 سنين كنت كنديرو في لا ميزون، يا بري وليت كنديرو على برا. انا الزيت اللي كنستعمل في الفيدونج ديالي هو موتيل. كندير لا فيدونج عند ان فيدونجي اكسترن. بالنسبه للزيت كندير الزيت ديال الموتول. تنديرو اكسترن عند ستاسيون سيرفيس. تنستعمل الزيت اللي تيدير ليا السيد ديال الفيدونج. Je m'y connais pas, خويا اللي كيدير الفيدونج دونك هو اللي كيعرف الزيت اللي مزيانه لا فاتور. هذيك كنت في اخباري بان ملي كنمشي لا ميزون كندير الفيدونج كيتكلف بيا واحد السيد من جهتهم كيدير لي كونترول الطوموبيل ديالي. بالنسبه للكونترول غاتوي لا ما كنتش عارف بان عندي كونترول غاتوي. الحقيقة لا. Je ne savais pas mais c'est une bonne nouvelle. Bien sûr, d'abord avec la crise sanitaire, il est important d'aller dans un endroit où les mesures de sécurité sont respectées. خصو يكون يعني دوك الاجراءات ديال السلامة خصو يكونوا اكثر صرامة في النقط ديال لي ستاسيون سيرفيس. C'est un critère important. Normalement خاصك تدي الطوموبيل ديالك عند شي واحد اللي كتثق فيه واللي كيدير اجراءات السلامه كاملين اي فوالا. لاحظنا بلي الناس عندهم افكار مختلفه على لا ريفيزيون اللي كدار في لا ميزون، داكشي علاش اجي نجربوا اختار اليوم انه يجرب قدامكم ليكسبيريونس ديال لا ريفيزيون في لي زاتولي رونو ونوريوكم كيفاش ريفيزيون اللي بيان فات تقدر تحافظ على لي بيرفورمانس وعلى لا دوري دو في ديال السياره ديالكم. خليكم معنا. سي حمزه السلام عليكم. السلام عليكم. دونك اليوم كيف ما لاحظتوا كنتواجدوا في الشوروم ديال غونو فيتا. دونك اليوم ليكسبيريونس ديالنا شويه سبيسيال، ماشي حنا اللي غنجربوا مي الطوموبيله اللي غدير التجربه ديالها. درنا لا بروميير ايتاب اللي هي لا بريز دو رونديفو. دونك اليوم غنجيو نديروا التجربه ديال لا ريفيزيون جينيرال في زاتوليي غونو. حمزه واجد؟ Bien sûr, واجد. اجي نجربوا. Bonjour, c'est M. Hamza Btache, j'ai pris rendez-vous pour aujourd'hui. Salam alaikum, c'est bien monsieur Hamza. Vous avez un rendez-vous à 14h. Effectivement. مرحبا بك. اجي معايا نديروا واحد لو تور فيكول. من بعد ما كنعقموا السياره كنديروا لي كيت بروتيكسيون ديالنا في لي بوين دو كونتاكت. Pendant le tour véhicule, كنكونتروليو لي زور دي بنو و ليطا دي بنوماتيك ديالنا. ودابا كنكونتروليو الموتور ديالنا. من بعد غندوزو لي جوان ديتونشيتي دي بورت باش نفيريفيو ليطا ديالهم. Et pour finir, كنسولو السي حمزه واش عنده دوطخ اوبسيرفاسيون وكنراقبوا معاه لي زوبجي دو فالور اللي عنده في المارك. سي حمزه عندك مع لا ريفيزيون 25 بوين دو كونترول 25 حاجه تقلب في الطوموبيل اللي هما ليكليراج الفريناج سسبونسيون انسي دو سويت. تفضل معايا دابا سي حمزه ونمشيو نشوفوا لي دوفي ديالك. إلا كان ممكن سيني ليا لوردر دو ريباراسيون ديالك سي حمزه. سي حمزه عندك 1 اور دو ترافاي من هنا لساعه تكون طوموبيلتك موجوده ان شاء الله.
حمزه اون كونفورميتي مع لو دوفي فوالا لا فاكتور ديالك. نتمنوا الاكسبيريونس ديالك في لي زاتولي غونو سيرفيس تكون دازت مزيانه. فوالا ما كارت فيزيتا سي حمزه، الا احتاجيتينا مرحبا بك. سي حمزه كنشكرك على المشاركه ديالك. جو فوز ان بري. دونك اليوم الحلقه ديال اجي نجربوا كانت شويه سبيسيال. Effectivement. دونك جربنا اليوم لا ريفيزيون كومبليت في لي زاتولي اغونو. شنو هما لي زامبرسيون ديالك حمزه في هاد الاكسبيريونس؟ صراحة كانت لا كاليتي داكوي مزيانة. استقبلونا الناس من الاول، ils nous ont expliqué un peu comment ça va se passer. من بعد ils m'ont rappelé pour venir récupérer mon véhicule. Donc voilà, الحمد لله كلشي داز مزيان. دونك حمزه ريفيزيون في الكونسيسيونير ريفيزيون عند الكراجيست، واش كاين فرق؟ كاين بيان سور كاين فرق كبير. كتجي عند الكونسيسيونير باش تاخذ اون غارونتي على لا ريفيزيون اللي غدير. بيان سور بلوس ان سارتان نومبر دو بوين كي se font عند الكونسيسيونير اللي كيعرف لهم بيان سور غير هو. حمزه ميرسي بوكو. جو فوز ان بري، ça a été un plaisir.